بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم ربنا ولك الحمد، أنت الحي القيوم الأول الكائن، ولم يكن شيء من خلقك أو يعاين شيء من ملكك أو يتدبر في شيء من أمرك أو يتفكر في شيء من قضائك قائم بقسطك مدبر لأمرك، قد جرى فيما هو كائن قدرك، ومضى فيما أنت خالق علمك. خلقت السماوات والأرض فراشا وبناء، فسويت السماء منزلا رضيته لجلالك ووقارك وعزتك وسلطانك، ثم جعلت فيها كرسيك وعرشك، ثم سكنتها ليس فيها شيء غيرك، متكبرا في عظمتك متعظما في كبريائك، متوحدا في علوك، متمكنا في ملكك، متعاليا في سلطانك، محتجبا في علمك، مستويا على عرشك، فتباركت وتعاليت، وعلى هناك بهاؤك ونورك وعزتك وقدرتك وسلطانك وحولك وقوتك ورحمتك وقدسك وأمرك ومخافتك وتمكينك المكين وكبرك الكبير وعظمتك العظيمة، وأنت الله الحي قبل كل حي، والقديم قبل كل قديم، والملك بالملك العظيم، الممتدح الممدح اسمك في السماوات والأرض، وخالقهن ونورهن وربهن وإلههن وما فيهن، فسبحانك وبحمدك ربنا وجل ثناؤك. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ونبيك، وجزه بكل خير أبلاه وشر جلاه ويسر أتاه وضعيف قواه ويتيم آواه ومسكين رحمه وجاهل علمه ودين بصره وحق نصره الجزاء
الأوفى والرفيق الأعلى والشفاعة الجائزة والمنزل الرفيع في الجنة عندك. آمين رب العالمين. أجعل له منزلا مغبوطا ومجلسا رفيعا وظلا ظليلا ومرتفعا جسيما جميلا ونظرا بلا وجهك يوم تحجبه عن المجرمين. اللهم صل على محمد وباب محمد واجعله لنا خرقا واجعل حلقه لنا موردا ولقاءه لنا موعدا يستبشر به أولنا وآخرنا وأنت عنا راض في جار كبار السنان تماتك جمات معي. آمين لله الحب رب العالم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأسألك باسمك الذي هو نور من نور ولا فوق كل نور ولا راق ضيم به كل ظلمة وتكسر به كوة كل شيطان مريء وجبار العنين وجان عتيد